مشيت بواهس الما يدري وين يطيح، وشنو احساس اللي يطيح وما يفز ربعه. مشيت بواهس الما يدري وين يطيح، وشنو احساس اللي يصيح وما تفز ربعه. ترى مشتاق لك قد ما ندق الباب عليك، وشيلت امك تعرق بسرعه. يا ابو عيون كحليات من نظر عمت عين التراب الفوق من صبر. كانت هذه الوقفة للشاعر مصطفى الشمري وكرار عصريا الرادود النجفي المبدع. كان لابد وأن تكون مسكا للختام، إلا أن الشعر لا زال يريد أن يفرض نفسه على هذا المهرجان ويقول كلمته لكل شهيد سقط في أرض المعركة. وصلنا أنا وإياكم، سأنتقل بكم إلى دولة الأهوار حيث التراث ما بين مسامات القصب يشرب الماء ويحاول جريانه الولوج بعمق ما تمتلكه الأرض من جملة الكنوز، إلى شاعر يرتقي المنصة بكله مبتعدا عن ضوضاء الهدوء. فالعرق الهاشمي لا زال ولادا لدخان المواقف. أنا وأنتم والشاعر القادم من حفاوة ميسان وسمار الأهوار السيد غزوان الغالبي، استقبلوه محفوفا بالصلاة على محمد وآل محمد. واسمع جنت منهم كلمة المنحار. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى حامل لواء الحسين. السلام على فخر مخدرات العقيدة زينب. السلام على حامل لواء الحسين بن العباس. السلام على أمير المؤمنين ويعصوب الدين الحسن والحسين وعلى النجفيون أو على النجفيين جميعا. وكما يذكرني المرحوم الرادود عبد الرضا الرادود وهو يقول كل العراقيون نجفيون. السلام على عبد الحسين ابو شبع، السلام على عبود غفره، السلام على ملا وطن. حتى لا اطيل عليكم، هاي الاجواء الله يوفقكم ان شاء الله، اجواء الشهداء، وهي في الحقيقه شيء من القلب، يعني شبابنا يروحون دفاعا عن اولاد العاهره، هاي المشكله يعني، بس شو نسوي؟ الحمد لله والشكر لله. المهم هذا قبل فترة كنت بالرميثة. الرميثة مدينة تدعى كربلاء الصغيرة. العجيب المدينة انه اللواء كامل مشكل من هاي المدينة الصغيرة. المهم واحدة من الوجبات 27 شهيد، فلقيت مرية مقعدينها على صفحة. هاي المرية مبعدين صورة ابنها عن بيتهم، يعني الصورة ما مخلينها على التيل اللي قبالهم، يخافون على هاي المرية، فهي تروح المسافة البعيدة في سبيل تشوف صورة ابنها. المهم اكو رادود هناك اسمه حليم الله يذكره بالخير، يقول جيت لقيتها قاعدة بالحر على القبر بالنجف الاشرف، ولقيتها تلعب هاي الابيات البسيطة، تقول اجيب للقبر وياي معمار، واجيب لك مكيف من الكبار، روحك ترفع يمه والقبر حار. فانا اثنين نسوان اللي بتشلني، مرة ذبت شيلتها بالبرلمان، ومرة ثانية قالوا لها ابنك راح بسبايكر وانتهى الموضوع، لا جابوا لها لا جثة ولا خبر، مجرد ابنك راح وهذا هو. فهي تتصل بالضابط مال ابنها تقول له انتم ما لكم علاقة، ودونا على المكان اللي راح فيه وليدي، وانا وليده اندلش تم شم. اريد ابني، اريد ابني، اريد ابني عدل ميت، اريد ابني. مشون مشون على درب الموت وبهم، وابوس جفوف عزرائيل اذا ما يرضح بجدمه. اخاف وليد ظل وحيد وسكاكين الذبح فوقاه ملتمه، وانا ادري يطيح بضيج اول ما يريد امه. اريد ابني، اريد ابني، اريد ابني عدل ميت، اريد ابني. مشوني مشوني على درب الموت وبهمه، وابوس جفوف عزرائيل اذا ما يرضح بجدمه. اخاف وليد ظل وحيد وسكاكين الذبح فوقاه ملتمه، وانا ادري يطيح بضيج اول ما يريد امه. هيك الله، هيك الله، هيك الله ويلاقيني ويقول وياك خليني يا وردة عمري يمه فش واشتمه، واشعل كل ضوء بروحي واقول له سوت الظلمه، واظفره بالقصيبه وياي خاف تبوقنا النسمه. يظل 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 حبل الصبر ممدود يا ابن الشيله، هم مفتاح اذا باب الفرج مسدود. يظل حبل الصبر ممدود يا ابن الشيله، هم مفتاح اذا باب الفرج مسدود. قلب الوالده شمدري كأنك ما ترد ردود، ولا كأنك علينا تعود. ليش عيون رفت والفصوص جبود، او ليش ما سمعت اخبار امك بس دخلت خدود. عدل ميت، عدل ميت، عدل ميت، عدل ميت، عدل ميت ومبارك بس اشوفه، حتى لا وصل مقطوع بذل جفوفه لمنه. فشله فشله منه والحسنين اذا يبغى دفننا. عدل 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 ميت، عدل ميت مبارك بس اشوفنه، حتى لا وصل مقطوع بذل جفوفه لمنه. فشله فشله منه والحسنين اذا يبغى دفننا، وابني له قبر يمه ورجله الزيجه شقنه، ومثلها صار تاروته كون مقره الجنه، وابونا لذي نوحا نايم لا تقعدن. عدل ميت مبارك بس اشوفنه، حتى لو وصل مقطوع بذل جفوفه لمنه. فشله فشله منه بالحسنين اذا يبغى دفننا، وابني له قبر يمه ورد نسيجه شقنا، ومثل هزات كاروكه كون بقبر هزنا، واقول الذي نوحا نايم لا تقعدن. هذاك ابني، هذاك بسلف اهل المقابر مشتعل فانوس، وكاشخ بالضوء ملبوس، يكحل حتى عين الليل من يصعد. وانا ادري انا ادري الرصاص الحار بجلود الزلم يبرد. يكحل حتى هذاك ابن بسلف اهل المقابر مشتعل فانوس، وكاشخ بالضوء ملبوس، يكحل حتى عين الليل من يصعد. وانا ادري الرصاص الحار بجلود الزلم. ابن حيدر ابن حيدر علي القلال هيك تقول خلصوتك فشل والوادي من سمعه. شكرا للحضر من شاعر وجمهور، لا تبكون لمن طاحت الدمعه. شفت ليل 11 وحش على زينب غاد، ورحت لخيام زينب مشتعل شمعه. بعده اندنت المنيه من امير المؤمنين علي، بعد اندنت المنيه من امير المؤمنين علي، بعد اندنت المنيه من امير المؤمنين علي قال لينهض الجميع الا ابناء فاطمه. فكان من بين الناهضين ابي الفضل العباس، فمسك بيده امير المؤمنين علي وقال له موش ابنها موش ابنها، لكن انت عيونها. العشق يردونها. يا فراغه وصدرت ديوان ابوك، حكايتك لاهل البخت يردونها. برايتك يبرد ولا دم يطيح، وتضحك بوجه الصعاب سنونها. كانت الزهرة لما تخبز رغيف تخلي زايد من تحت ماعونها. برايتك يبرد ولا دم يطيع، وتضحك بوجه الصعاب وسنونها. كانت الزهرة لما تخبز رغيف تخلي زايد من تحت ماعونها. تقول لي يا ابو حسين هذا لا تشفيل، وتدري بولاداتها يسمعونها. وصل شيعتنا الخبز لو راس حار خبزة العباس يسمونها. وصل شيعتنا الخبز. مو شبنها لكن انت عيونها. مو شبنها لكن انت عيونها. انت ذاك الماخذك من لونها، انت ذاك النابت القاع خضار، تبى روحك للعشق يردونها. يا فرابه وصدرت ديوان ابوك، حكايتك لاهل البخت يردونها. برايتك يبرد ولا دم يطيح، وتضحك بوجه الصعاب سنونها. كانت الزهرة لما تخبز رغيف تخلي زايد من تحت ماعونها. تقول لي يا ابو حسين هذا لا تشفيل، وتدري بولاداتها يسمعونها. وصل شيعتنا الخبز لو راسه حار خبزة العباس خلي يسمونها. وقلهم قلهم قلهم علي، قلهم الشيعة الحسن ما عنده خال. علي علي علي، قلهم الشيعة العلي ما عنده خال، وهي بس هي فقط تدرونها. وقلهم العباس واخوانه الثقال والله نفس المنزله ينزلونها. لا تقولون الشمر خالد شفيل، منين هاي السالفه تجيبونها؟ لا تقولون الشمر خالد شفيل، منين هاي السالفه تجيبونها؟ اذا من تفاهات العرب اذا سمعت الشعر الشديد فالعن يزيد. وكأني بيزيد بن معاوية لعنة الله عليه وهو متبجحا ويقول قطعنا رأس الحسين بن علي ورفعناه على الرماح كما فعلناها في صفين، وقطعنا رأس القرآن بن علي ورفعناه على الرماح. فأجبت لا تقل معلق على رماحك، حسين لو رايد يلوحك لاحك. لا تقل معلق على رماحك، حسين لو رايد يلوحك لا. ولا تقل الليل للكاتل يطول، باكر المصباح مو مصباحك. حسين علمني المواقف ما تموت، وقال لي تعلش ما تدوس جراحك، وقال لي صفه صفه ولا تعلم على الرفيف، ايش ما تصف ينهار طول جناحك، وقال لي طيح طيح الرمح يقتل من يطيح، كبار شامت لا تكب صباحك. وقال لي شوف الدله مو جواها نار، باسوا الفنجان ما يبوسونها، لبست الدخان بالموقد عباه، خايفه من الوادم يشوفونها. قال لي شوف الدله مو جواها نار، باسوا الفنجان ما يبوسونها، لبست الدخان بالموقد عباه، خايفه من الوادم يشوفونها، وهي لو مكشيه هم لازم تفور، من تشوف الثانيه يشيلونها. هاي دله ولبست الموقد حجاب، ولا تصدق زينب يفرعونها، ولا تصدق سكنه بكتها على ماي، بكتبوها وين اللي يبكونها. الشريعه متون من كتف الفرات، ومن طفح طيش العطش بعيونها، انشفت بس للنهر كسرت قفاه، جربة العباس فوق متونها. هاي يزيد السكتلك والذلعار، حكاية الحر حرة ويزورونها. اترك الطف خلنا نسولف بالجديد، الجديد اهل الشعر يردونها. ذولا ربعك كشفوها من اليهود، وذولا ربع حسين اللي يغطونها. ذولا ربعك كشفوها من اليهود، وذولا ربع حسين اللي يغطونها. حتى لا نطيع عليكم، كتبوا على صفحات الفيسبوك سنجعل الموصل مقبرة الشروقية والصفوية. فأنا أجبت وقلت إذا كان حب علي بن أبي طالب تهمة للشروقية والصفويين، فأنا أتشرف بأن أكون شعر في لحية سلمان المحمدي، أشرب غيمة من نشرك، وافرح من يصير الطق، واتنفس حرب وامشي على طول الموت، ويمر بريته حيدر لو نويت اشعر. اشرب غيمة من نشرك، وافرح من يصير الطق، واتنفس حرب. وامشي على طول الموت ويمر بريت حيدر لو نويت اشهد نقل قدام تسمع للنمل مرات من كون الطلاب ازهق ستر قصبة صريفة هواي اشرف من قصر بيبانة تتسرق. انا شروقي انا شروقي والشروق هو حق عريان ما دنك. انا شروقي انا شروقي. اشرب غيمة من نشرك وافرح من يصير الطاق واتنفس حرب وامشي على طول الموت ويمر بريت حيدر لو نويت اشهق نقل جدام تسمع لنا من مرات من كون الطلاب ازهق ستر قصبة صريفة هواي اشرف من قصر بيبانة تتسرق. انا شروقي انا شروقي والشروق هو حق عريان ما دنك. انا شروقي انا شروقي والشروق لو البس راس لازم على الرمح يسحق. يا راس اللي ينترس يا راس اللي ينترس من غيرة العباس. شي بيدك شي بيدك شي بيدك سجودك والصلاة والصوم إذا مو شعل عرضك قصتك تحرق. شي بيدك شي بيدك سجودك والصلاة والصوم إذا مو شعل عرضك قصتك تحرق. والتهتز حنيتا من الزعل يغاك. البس ثوب المشقق وخيط ارتاح وانا مثل الجديد وعرضك مشقق. البس ثوب المشقق وخيط ارتاح ولا مثل الجديد وعرضك مشقق. حكيك لو يصير وياي رتباه، حكيك لو يصير وياي رتباه وكون ما ومو بلسان رتباه. انا الشدال ملك الموت رتبه وشاف الموت سبع ارواح بيه. العرعور والله كابتن العرعور قبل العرعور لوحة بسيطة فقط الى الشهيد مصطفى العذاري. الجماعة علقوه على جسر الفلوجة واهل العقل يهوسون وفرحانين حتى بموتتك شيعي. الله حتى بموتتك شيعي وجدمك على الجرح ما خف، الحبل مثل الرمح مقلوب وبراسك سوالف طف. اللي يموت بكرامه مسبل الشفين مو مثل اللي يصلي ذلته بجدته. حتى الجرح ما خف، الحبل مثل الرمح مقلوب وبراسك سوالف طف. اللي يموت بكرامه مسبل الشفين مو مثل اللي يصلي ذلته بجدته. في العرعور يقول سندخل سبع مرات مرة أخرى ونهدم ضريح العسكريين ونخرج المهدي رئيس الدابة. ما طاحت قبل، ما طاحت قبل، لسه على راس تراب. ما طاحت قبل، لسه على راس تراب. من قبة الهادي وجلب ناسيها، خلص وقت النفاهة، هسه وقت الضيج وانا نبولها عنه ومو تواليها. مو شبه هذا كبري راح ارد صغير وايام الوكاحه راح ارد ليها. طاحت ما طاحت قبل، لسه على راس تراب. من قبة الهادي وكذب ناسيها، خلص وقت النفاهة، هسه وقت الضيج وانا نبولها عنه ومو تواليها. مو شبه هذا كبري راح ارد صغير وايام الوكاحه راح ارد ليها. اريد بخطه لمهم والعب مغمض هيش.